يطلع لهم بيان شهداء دول طبعا احتسبوا شويه. ايوه يعني والناس تعرف الكلام ده. عاوزين نعدل مواعيد المخابز عشان البلطجه اللي بتحصل عايزين مش مواعيد حمايه. مفيش حاجه اسمها يطلع بيان رسمي من الوزاره الشغل من من 5 شهداء. صباحا، وانا كمفتش هفضل بايت قدامه لحد ما يخلص الساعتين 3 الظهر. لكن نمره 3 طالبين حمايه للحملات وللمفتشين. دي تاني حمله يموت فيها نفس المكان. يعني في واحد زميل لسه نفس الاداره برضه، اداره الدلنجات. الناس بتعمل مذكره يكتب كل كده معناها المذكره دي وصلت للوزير. احنا موجودين احنا كده وصلت في احنا الكلام والله العظيم خد احسن من بالروح الرياضيه الناس الصحويه. في خطأ. تعرفنا بحضرتك الاول؟ سعيد مهندس سعيد البرزاق، مدير عام حمايه المستهلك ورئيس لجنه الازمات والكوارث. ايه اللي حصل يا باشمهندس؟ اللي حصل فيه حاجه غلط. في حاجه غلط في منظومه العيش. مزعله اصحاب المخابز من المفتشين، مزعله المفتشين من اصحاب المخابز. حضرتك اللي تلقيت نبأ الحادث اليوم؟ لا انا جالي على طول من زميل. نزلنا ولو كيلو وزاره موجود ولا حد موجود. كله قال لك ايه اللي حصل بقى؟ قال ان الناس كان في حمله رايحه شبرخيت تحقيق شكوى. فجت لهم رايحه الدلنجات ولا شبرخيت؟ رايحه شبرخيت. وراحت شبرخيت حولوهم بعد كده خلصوا شبرخيت كان شكوى. راحوا حولوهم على الدلنجات. الدلنجات كانوا متواعدينهم قبليها بيوم ب 24 ساعه وكل وزاره عنده خبر. ومدير الرقابه عنده خبر. قالوا لهم ايه؟ قالوا لهم ان لو نجوم هينجزوا. يعني مديريه التموين تلقى التهديد بان لو اي مفتش تموين هينزل الدرجات هيموت. طب ايه اللي حصل بقى النهارده؟ مات 2. ازاي الحادث حصل؟ راحوا أدوا مهمتهم وهم راجعين طلع لهم توك توك وقف وسطهم، نزل منه واحد ملثم وبالآلي واشتغل فيه، موت 2 اللي على اليمين. السواق نط وواحد استخبى وهو دلوقتي بردك في حالة رعب أو في حالة انهيارات. ده كل اللي حصل من دلوقتي. طلبات ايه حضرتك؟ طلبات كتير. ايه حل المشكلة من وجهة نظرك؟ الحل ان الوزير يجي يقعد معانا، يغير القيادات الفاسده دي. القيادات دي لا تصلح انها تكون قياده، ويحط الراجل المناسب في المكان المناسب ايا كان. بس يكون راجل يتحمل المسؤوليه ويتحمل اتخاذ القرار وما يخافش. طالما صح ما يخافش، لا راسه مصحف يحسس عليه. طب لما مديريه التموين تلقت تهديدات من بعض اهالي الدلنجات او من بعض الاشخاص في الدلنجات بتتوعد مفتشي التموين بالترصد والقتل في حال ذهابهم الى المدينه، ايه الاجراءات اللي تم اتخاذها من قبل المديريه؟ المفروض كان وكيل الوزاره ما بعتهمش، تعالوا من شبرخيت على ضمانهور. ما بلغتوش الشرطه؟ لا. تعالوا من شبرخيت على ضمانهور على طول. ما تودهمش الدلنجات في النار هنا، لان انت جالك تهديدات وتهديدات على الملأ. مش قدام واحد ولا 2، قدام المديريه، قدام جهاز الرقابه كله. لو راحوا الدلنجات هينضربوا هيموتوا، هيرجعوا بكفن كمان. صح ولا غلط يا جماعه؟ 3 اشهر واحد مات. صح. المفروض يا كان يحصلهم يا شهر. ومن 13 مدير الرقابه هناك مات عبد المنيب. وبرضه في الدلنجات برضه يعني في نفس المكان. في حاجه غلط. اولا احنا شعب واحد وكلنا الشعب المصري بيتحمل مسؤوليه. في حاجه غلط في منظومه العيش دي، عشان الخلاف دلوقتي بين اصحاب المخابز وبين مين؟ التموين. يعني ما فيش خلافات شخصي، ما فيش حاجه شخصيه، يعني بين اللي ضربوا وبين اللي انضربوا ما فيش خلافات شخصيه، الخلافات كلها في حاجه غلط في منظومه العيش. صح ولا صح؟ في حاجه غلط، في حاجه بتحصل غلط. في حاجه بتحصل غلط، الوزير لازم يشوف ايه الغلط ده ويعدل، لان احنا انظف محافظه بتنتج ايه، واحسن محافظه بتنتج ايه، ومشهود لهم بالكفاءه
كل مفتشين التموين وكل اصحاب المخابز ناس محترمه والله بتنتج عيش نظيف. هل مفتشي التموين بيطلبوا الحمايه؟ كده بنطلب الحمايه. لازم يطلب الحمايه. لازم الحمايه، ما يطلعش كده بنطلب الحمايه. اساسيه لاي موظف ليك وليا ولاي حد تاني. يعني هو طلع مفتشي معاك التموين مين؟ اثناء قيامهم بالحملات ما بيبقاش معاهم اي شخص اخر؟ لا، ما فيش أي شخص. ولا شرطه ولا اي حد؟ ولا أي هل بيتعرضوا لمخاطر اثناء قيام الحملات؟ طبعا بالتاكيد طبعا. اللي حصل ده ايه؟ اللي حصل ده ما اكبر مخاطر اهو واحد اهو. وبيستدعونا ان احنا نطلع حملات على رجلينا. ازاي نطلع حملات داخل المدينه على رجلينا وبالليل؟ مين يحمينا؟